السلام عليكم. ناس كتير عارفة أصل الكرم بتاع المطرشمات والمقتولات والممنوعات، واللي عنده حيوانات مش في أي حتة غير عنده بفضل الله. والحيوانات عندي موجودة كمان بكميات، وراجل تاجر حيوانات مشهور في مجالي ومعروف بفضل الله. أنا على إيه؟ الغريب بقى إن سبحانك يا رب لما الحال يتشقلب في ثانية إلا ثانية، حالك يتشقلب 360 درجة. حيوانات بتموت من غير أي سبب وأنت مش عارف إيه اللي حصل. كل يوم حيواناتك بتموت واحد ورا التاني. حاجة كده يعني ربنا ما يكتبها على حد. تمام. وجع قلب كل ثانية الواحد بيتعرض له، ومرة واحدة الحال اتقلب، بس الحمد لله. لكن ترسي بيك ان كمان انت تتعرض للموت، لا ده في حاجة غلط بقى. ولما بتجري المصايب بتكر ورا بعضيها، بس قول الحمد لله. يعني انت عندك حتى اللي مأجر عنده المزرعة، فاهمني، يدخلك في حوارات وفضلي المزرعة دلوقتي. لما بتيجي كده بتيجي ايه ورا بعضيها، بس ان شاء الله خير. يعني مش اول ضربة انا هاخدها، بس انا واثق في الله وفي نفسي ان انا طالع منها بفضل الله. بس حبيت اشارككم الفيديو ده عشان كله ياخد باله من حاله. السلام عليكم. وحشتوني والله العظيم يا اخواتي. في ثانية الا ثانية بتتخرب. كل حيواناتي بتموت قدام عيني، ومش عارف اعمل حاجة. وما رسيتش على كده. من كتر اللي انا شفته فكرت في حاجات وحشة. تمام. خلصت من ده، وقعت من الدور السادس. ايه سبب ده كله؟ وايه اللي حصل والقصة بدأت ازاي؟ النهارده هقول لك درس من اهم الدروس في الحياة، ولو ما تعزوش عليها مش هقول لكم. في عز اللي انا فيه ده واللي انا فيه ده كله، انا بيتي اتخرب والله العظيم. حتى بيتي منعوني ادخل فيه حيوانات الفترة الحالية. والشقة اللي كنت واخدها للحيوانات شبه اخلتها. تمام. عشان خاطر صاحب السكن قال لي السكان الجيران بيشتكوا، فانا اضطريت ان انا اسيبها، ودلوقتي بدور على مكان تاني. المهم تعالوا لكم ايه اللي خرب بيتي وشقلب حالي كده في ثانيه الا ثانيه، عشان اخواتي يتعظوا ويخلوا بالهم. يا رب ما يحط حد مكان اللي انا فيه، والنبي ادعوا لي. وبرضه الظل ده هكمل شغلي وشغال. بس حابب اقول ما تنسوش تفعلوا جرس الاشتراك برضه عشان ده شغلي، وتاكدوا من تفعيل زر ترك كل الاشعارات الخاصه بالقناه، ولايك وشير وكومنت بدعوه بقى حلو. السلام عليكم، ازيكم يا اخواتي؟ كل سنه وانتم طيبين. معلش طالع لكم كده مش متعودين تشوفونا كده. بس طبعا عشان بشارك اخواتي كل حاجه. طبعا عز عليا جدا ان انا مش عارف انزل فيديوهات اليومين دول بسبب اللي انا فيه، لسه عامل الدور السادس. بس نقول الحمد لله انا جت على قد كده. ولما بتجري المصايب بتكر ورا بعضيها، بس قول الحمد لله. يعني انت عندك حتى اللي مأجر عنده المزرعه، فاهمني، يدخلك في حوارات وفضلي المزرعه دلوقتي. لما بتيجي كده بتيجي ايه ورا بعضيها، بس ان شاء الله خير. الى من عز على امرنا يدينا كده دعوه حلوه، وان شاء الله مكملين بخير بامر الله تعالى. وشكرا لكل الرجاله اللي كلموني واللي بعت لي السلام عليكم واللي اتصل عليا. بصوا يا اخواتي حبايب اخوكم، انا طالع من فتره صعبه جدا، وزي ما وضحت لكم ده كان سبب غيابه عنكم. وطبعا قبل ما انزل الفيديو ده عندي على كل منصات التواصل الاجتماعي، مريت بحاجات كتير قوي، فاقول برضو الحمد لله. بس حبيت النهارده اوضح لكم سبب غيابي، ونقطة مهمة جدا ودرس لكل حد اتمنى ما ياخدوش. اوفر عليك النهارده في فيديو النهارده. انا معروف من اشهر تجار الحيوانات في مصر، وبفضل الله يوتيوبر وقناته معروفة. بس في ثانية الا ثانية ده كله اتدمر بسبب حاجة بسيطة قوي. فانا طالع النهارده اقول لاخواتي خلي بالكم، اوعوا تقعوا وتغرزوا في الغرزه بتاعتي. بس انا ان شاء الله طالع منها طبعا، هو قدر مكتوب. بس أقول الحمد لله. تعالوا بقول لكم سبب الشقلبان اللي انا فيه ده. وازاي في ثانيه الا ثانيه حالة اتغير. بس ان شاء الله زي ما وعدتكم طالع منه. في اخر الفيديو هاكد عليكم الكلام. مره واحده بقيت بتفاجئ باللي حضراتكم شايفينه ده. الصورة عندي كانت بتموت بأي سبب، مع ان الناس عارفة ان انا اكتر حد بيحافظ على الحيوانات، والحاجة عندي كويسة، والناس عارفة اصلا كرم عليا. فان حيوانات تموت عندي كده دي حاجة مش طبيعية. حسبنا الله ونعم الوكيل في العين الحسودة والعين البصاصة واللي عايزة ألف رصاصة. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله ما جاش فيا. انا خدت فترة كبيرة قوي حيوانات بتوع عندي بدون اي سبب، مع ان الناس عارفة ان انا بعرف احافظ على الحاجة، والحاجة عندي كويسة. الحيوانات كانت بتموت في ايدي ما اعرفش الحقها. ومن اكتر الحاجات الامور كمان باظت معايا لدرجة ان جاني اكتئاب شديد وصلني لحاجات وحشة ما اتمناش حد يوصل للي انا وصلت له. وهقول لكم سبب ده كله. تمام. زي ما حضراتكم شايفين الديب مات في ايدي، ما قدرتش ان انا الحقه. حاولت ان انا اديله طب شويه اي لبن اي حاجه مش عارف ايه،
فشلت. اخواته دول دي اكبر قصه اثرت معايا ووجعتني في حياتي كلها. اخواته دول كانوا قاعدين زي ما حضراتكم شايفين ديابه قاعدين في القفص بيشوفوني انا بحاول ان انا احيي اخوهم. تمام. بس انا عملت كل اللي عليا وحاولت. خد حبه كده منع اكل وبعدين حاولت ان انا ارضعه زي ما حضراتكم شفتوا بالببرونه. طبعا اخواته كانوا هيتجننوا عليه عايزين يطلعوا والدنيا كانت بايظه. وده كان بعد ما الصقور عندي كانت لسه ميتة بالأعداد، مات عندي أكتر من 25 صقر مرة واحدة. دي حاجة مش طبيعية. مرضيش آكل اللبن فاديته بقى للي فايقين وكويسين بيشربوا لبن عادي مفيش مشكلة. وحاولت أحيي فيه بس نقول يعني إيه الحمد لله. الحاجة عندي براعيها باكلها مرة واتنين وتلاتة في اليوم وأربعة كمان وده مش طبيعي وبسيب قدامها الأكل حتى لو هما مش جعانين أكل بيبوظ قدامه باخده برميه. لكن أنا الفكرة عندي لازم الحيوان يبقى قدامه أكل 24 ساعة عشان أتفادى أي خسائر وعشان دي روح وعشان أنا هاوي قبل ما أكون تاجر. تمام. فإن يحصل ده كده مرة واحدة مش طبيعي. اللي وجعني أوي إن الديبة دي الصغيرة كانت بتاعتي أنا خاصة بيا كنت بناديها بتسمع الكلام. لما شافت الوضع بعد ما الديب مات راحت حضناه زي كده وراحت نايمة معاه. عز عليا اشيلها من قدامه. وطبعا طلعته هو كان بيلعب وبيروح ويجي. اما اللي قدامكوا ده فده اخو اللي ماتت فكان طبعا باين الزعل عليه حتى الاكل حتى كان رافض ياكل. وعايز اقول لكم الديب الصغير ده كان بيروح ينادي على اللي في القفص عايزني اطلعه. تمام. فسبحانك يا رب انا كنت بس بحاول افهم كده. ولا بعدين رحت اضطريت ان انا اخدها واشيلها. تمام. فضل قاعد في مكانها ما اتحركش. نزل تحت الكنبة اختفى ساعتين تلاتة. هو كان طبيعي انه بينزل بينام فغاب عني شوية ناديته عشان ياكل. فضلت انادي. في الاخر حطيت ايدي بالصدفة لقيته كانه نايم قلت الله بسحب. لقيت المنظر الصعب ده يعني انا افتكرت دلوقتي معاكم ان الموضوع كان يعني من فترة قريبة. بس الموضوع كان وجعة قلب اوي عشان كنت متعلق بيه. واتوجعت وجعة جامدة ومش عارف انا ليه ده كله حصل. الموضوع كان وجع فوق ما اي حد يتحمل. انا دمعة صعبة بس بكيت. والمحور ما خلص لا ده انا بقيت اشيل يعني كان عندي شيلاسات مرة واحدة السور كلها بتقع. انا مش عارف ايه يا جدعان في ايه اللي بيحصل يا جدعان انا مش عارف. حاجة عند اكل مش عايزة تاكل. وبقيت الحيوانات زي ما حضراتكم شايفين كده. انا يعني كل يوم بشوف ايه اللي مات. فمعرفش ايه اللي حصل معايا كده مرة واحدة الدنيا اتبهدلت. ما فضلش معايا غير الديب اللي حضراتكم شفتوه اللي هو اخوها. واتعلقت بيه جامد ربنا يسترها عليه بس الكلام ده من حبة كده. بقى كل شوية بقى بشيل أعداد وبرميها بشيل أعداد وبرميها. طبعا لما أقول لإخواتي السبب محدش هيصدق اللي أنا هتكلم فيه بعد كده. الناس عارفة إن أنا شغلي الأساسي صقور وما فيش حاجة تعبانة عندي وحاجتي كويسة وما فيش فيها حاجة وجايب ناس عشان تأكل وتشرب وبديهم فلوس عشان خاطر إن هما يراعوا الحاجة. ففي كذا حد بيشرف عليها يعني اللي حصل مش طبيعي. طلعوا الكلمتين. تمام يا اخواتي كلمتين مهمين وجوهرية اوي. انا عايز اقول بس الكلمتين دول ست بقى. عايز اقول الكلمة خلاص يعني ست خد. طب بصوا بقى مفيش حاجة عايزة تطلع معايا انا هقول لك الكلمتين. انا مش عايز تصوت عادي. انا كنت هصيطك انت حر. على فكرة المعلم ده صاحبي لدرجة ان هو بيمشي ورايا كل ما انا رايح في اي حتة في اي مكان بيمشي ورايا. وده قاعد في رجلي زي الكلاب. بقول لك يا اخويا ابن الحلال انا عاوز اجي اقول لكم كده حاجة مهمة عشان الناس ما تستهونش بيها عشان ممكن خراب بيوت يحصل بسببها. ممكن انت نفسك تموت ولا قدر الله حد عزيز من اهلك. فالناس تخلي بالها اللي انا هقوله ده عشان ضر قوي. وكان بقى الفترة اللي فاتت في ناس زباين جت اتعاملت معايا خدت شغل مني من المزرعة. مزرعتي مش المكان اللي انا بصور فيه عامل مكان للحيوانات. تمام يا اخواتي. ف طبعا فيها الصقور فيها الديابة فيها الثعالب فيها حاجات كتيرة قوي. فانا اللهم صل على سيدنا محمد الدنيا ماشية وبتاع. وفي اللي عايز يتفرج على الحاجة قبل ما ياخد وعايز ينقي بين كذا قطعة. اللي عايز سهرة عايز يتفرج على الصور كلها عشان ينقي منهم حاجة. اللي عايز
بيبقى عايز يتفرج على كل اللي موجود وينقي منه حاجه. فانا في ناس استضفتها عندي، مش كل الناس بتقول ما شاء الله، ومش كل الناس بتبارك للحاجه تقول تبارك الله وكده. وانا بالنسبه لي الموضوع عادي يعني، كده كده انا راجل تاجر حيوانات، كده كده راجل بوفر حيوانات والحيوانات ما بتقطعش من عندي، فالموضوع بالنسبه لي عادي. ف ولكن ناس كتير حذرتني من حاجه زي كده، لذلك انا ما كنتش بدخل حد اصلا مكان. بس يعني فده اللي دار. المهم حصايد ده الناتج بقى عنه ما عداش على الموضوع يوم مات عندي 15 صقر شرياس مره واحده. فانا مش عارف المشكله فين. قلت طب يبقى كده المشكله عندك، اكيد الاكل في حاجه. اروح ابص على الاكل قدامهم والدنيا جميله. ممكن هم مثلا عشان انا باكل وجبه في اليوم ويتاكل الغلط من عندنا، استحيل يكون حسن. الناس اللي معايا اللي شايلاني تقول لهم لا، الاكل بعد مره هيبقى مرتين في اليوم ومرتين وثلاثه. وبقى الناس معايا رايحين جايين على حاجه وناكل ونشرب، ورغم ذلك الاعداد برضه عماله بتموت. صار الوكري ده من اقوى المناعه في الصقور عموما، عمري ما مات عندي حاجه. تشيل الاقدر انه بعديها راح ميت كمان وسعره غالي. وكانت حاجات كمان واخده تدريبات سعرها غالي. مهم فانا مش فاهم اللي بيحصل لحد ما جه بعد كده. عايز اقول لك دي بقى عمرها ما ماتت مني الحمد لله. اللي الجراوي دي 3 حتت وقعوا ورا بعض بطريقه عجيبه جدا، انك انت ما تصدقش اللي انت شايفه ده. انت ما تصدقش اللي بيحصل، ولا ليه ده بيحصل. حاجه تبقى واكله وتلاقيها ماتت، بعد كده لا تعلم مات، فاهمني. المهم انا قفلت معايا الدنيا عشان كان في حيوانات بس انا متعلق بيها، خاصة كان في كذا جرو معايا متعلق بيه ومدربهم واناديهم يجوا لي ويمشوا ورايا. فجه واحد شاف ديب مات قدامه وراح فضل حضنه. فانا طبعا زعلان عليه. فخدت طبعا اللي مات ده، رحت شايله خلاص مات يعني لحد ما يتحمط او كده. فشلته منه بقى، شلته من الديب الصاحي. كان فاضل برضه معاه، كان في حته فاضله ما ماتتش، فهي كانت حاضنه زي ما قلت الميت ده. فانا خدت الميت شلته عشان لسه فاهم اكتر برضه. فهو راح بعد ما انا شلت الميت راح الصاحي نام مكانه، وبعدين نزل تحت كنبه كده دي. هو كان على طول بينزل ينام تحتها، وانا بنادي عليه بيجيلي واديله اكل. الشارع الجرة جاي بنادي عليه ما مش عايز يطلع من تحت الكنبه، بمد ايدي بسحبه لقيته برضه جثه يا عم ده. فانا مش فاهم ايه اللي بيحصل طبعا، عشان متعلق بالحاجه وضغوطات وكده. عايز اقول لك المؤاخذه في الموضوع عن رجلي وجعتني. وصل معايا ان انا فكرت ان انا اذي نفسي، مش عشان خاطر الفلوس ولا عشان خاطر الحاجه، بس عشان خاطر الحياه بقت تراكمات كتير عليك، مع الاكتئاب، مع مش عارف ايه، مع انت مش طايق نفسك. طب ايه اللي انا بقى انت عرفت من الدنيا كلها. والله في لحظات كده انا فكرت ان انا اذي نفسي وان انا اسرع لقاء بربنا. وبعدين كده الحمد لله يعني ما هنتش على نفسي، مع ان الناس كده كانت هتفرحها حاجات زي كده، انت فاهم. بس يعني كل واحد اللي موته. ف موضوع وصلني ان خلاص نسيت اصلا اخرتك. فمش عارف زي ما وصلت لحاجه زي دي، وانا دي الموضوع ده ما بوصلوش كده بسهوله يعني. الحمد لله بالصدفة. فأنا ببحث على اليوتيوب وكده، فلقيت فيديو ظهر قدامي رقية الشرعية من الحسد. قلت أما أشوف الفيديو عشان كذا حد قال لي موضوع حسد أنا مكنتش مآمن. فلقيت دخلت مع الشيخ قناة اسمها تفسير الأحلام، أحب أعمل لهم دعاية برضه عشان لو حد عنده نفس حالتي. فتمام اتفرجت على الفيديوهات. والله أنا سايب الشقة مفتوحة والديب سايبه مطلوع ولا نزل ولا راح ولا جه، حاجة متدربة. فالمهم قناة اسمها تفسير الأحلام. فبالصدفة بسمع الفيديو حركة ساعة كده، فلقيته هو بيتكلم عن حاجات فيا. بيقولك فعلا الحسد ممكن يوصل الشخص المحسود ان هو يفكر في الموت، او ان هو يفكر في الانتحار، او ان هو قالك الحسد اخطر من السحر وممكن يخلي الراجل يرمي نفسه من فوق الجبل. فلقيت ايه ده الحاجات دي حصلت معايا، فانا مش مستوعب الاحداث. فلقيته قعد الشيخ طبعا يتكلم يقول لك اعراض لقيتها كلها فيا. وبعدين عمل حاجه اسمها انك يستحضر لك المكان الحسد ده موجود فين.
لقيت برضو في حته معينه بتوجعني في دماغي، وبعدين قال لك احنا حضرناها طبعا بالقران والكلام ده كله، ميه القران. وبعد كده قال لك مره واحده دلوقتي احنا هنطرده من الجسم، لازم تفضل بتتاوب في يعني حاجات كده، اعراض. لقيتني بعملها معاه ماشي معاه في الفيديو، فضلت نص ساعه اعمل كده، انا مش فاهم في ايه، وبتاع وبتاع لحد ما خلص الفيديو. لقيتني ارتحت، لقيتني حسيت مره واحده لا، انا كنت موقف الفيديوهات وموقف شغل وبين قافله كده مره واحده، لا انا عايز ارجع اشتغل. فلقيت الدنيا معايا اختلفت خالص. فانا عايز اقول لك انا طالع من خسائر كتيره قوي، واوردرات كتيره كمان معايا اتلغت، الدنيا خراب كده من اول مره حاجه زي كده تحصل. بس انا طالع اقول ده عشان لو حد بيمر بنفس حالتي، انا ممكن لحقت نفسي، ممكن حد ما يلحقش حاله. ما تقولش سرك لاي حد، سرك مش حد يعرفه، واسرارك الشخصيه ايا كان مين غالي، كل غالي عنده غالي، عشان ما يوصلش لكل الناس يا غالي. فسرك لنفسك. انا في نصيحه سمعتها قبل كده بس ما عملتش بيها، اللي هو خليك زي القبر، سرك ما يطلعش براه، لسانك صونك وصونته صونك. والسمكة القافلة أصعب اصطيادها. فالنبي يا اخواتي محدش يعرف سركم، متعرفوش حد أقرب الناس حتى لو من عيلتك، حتى لو صاحبك، حتى لو ان مش كل الناس هتبصلك هتتمنى لك الخير، في اللي هيبصلك هيستكتر عليك. مش يعني انا مؤاخذة طلع عيوني مش هوصل للمكان اللي انا فيه. شفت كتير، ضحيت بحياتي، ضحيت بحاجات كتيرة أوي عشان اوصل للمكان اللي انا فيه ده. ف الناس ما بتشوفش ده، الناس بتشوف دلوقتي مثلا اسلام بقى تاجر اعلانات، بقى يوتيوبر، بقى مش عارف ايه، ما يعرفوش اسلام انا شعري وقع عشان اوصل للمكان اللي انا فيه. شفت الموت الف مليون مره، واعرف ناس ماتت وناس الدنيا كده بقى. شفنا حروب ونصب وقصص، واتحطينا في حاجات كنا هنموت فيها هنتقتل فيها عشان اوصل للمكان اللي انا فيه، مع اني برضه ما وصلتش بقى، بقيت نجيب صويرس يعني طبعا. فبرضه في اللي بيستكتر عليك، فانت ما حدش يعرف سرك يا صاحبي، محدش يعرف سرك، ولا حد تعرفه دواخلك ايه ولا الدنيا ايه، عشان ألف عين عايزة رصاصة، ألف عين بصاصة، على رأي عمو بيكا ويا ما قطع عصام صاصة، بس في أغنية تانية مش فاكر. محدش يعرف بيك حاجة، نصيحة، متقولش ده هيحل الخير، متقولش ده سر معاه هيحفظه، لا تفتكره هيحفظه، أو لا واحد هيديلك في ظهرك. في ناس كتيرة، في اللي كان بيكلمني يقول لي أنا شكلك ناس كتيرة زيك في حياتك، كتير أوي متعدش. وأقرب ناس ليا، وحط تحتها مليون خط، أقرب ناس ليا، أنت فاهم؟ فمتديش أمان لحد، لا أمان للأمان. كلمتين طلعوا لهم لإخواتي، الواحد يخليه في حاله، تمام؟ داخلياته ماله، محدش يعرف عنها حاجة، كله يخليه في حاله، تمام؟ عشان ما نقولش ده حصل له ده جراله، ما لو كان خلاه في حاله ما كان لا حصل له ولا جراله. بس انا اخواتي، انا طالع عشان الحق اي حد بيمر بالحاله اللي انا فيها. الحق حالك، الحق حالك، وارجع لربنا وارجع القران. رجعت اصلي سجاير حتى هحاول ابطلها، عشان كذا حد برضه اتكلمنا عن الموضوع ده. انا اسف لاي حد طلعت شربت قدامه سيجاره، ما بقولش حد يقلدني، يعني كنت بمر بحاله نفسيه صعبه السنين اللي فاتت كلها. دلوقتي برجع لربنا وبتوب لربنا، واي حد بيتابعني بنصحه كده ارجع لله. يعني حتى لو واحد حصل له حاجه مش عارف، انا سايب ذكرى حلوه، انت فاهمني، وارجع لله. مفيش احسن من ربنا، هو ربك من احد، الواحد مش هيخذلك ولا هيجي عليك ولا انت ارجع لله وخليك مع ربنا، والناس تقول بس اهم حاجه انت مرضيها يرضيك، يسترك، يحفظك، يرزقك من حيث ولا تحتسب. ربنا فتح لي ابواب رزق، عشان انا لما بدات اليوتيوب اصلا كنت بسعى على ارزاق الناس، كنت بتحايل على الناس، احط ارقامهم في الحلقات، التجار اللي بصور معاهم واصحابي وكده. صحابي طبعا كنت بعمله زي واجب وتقدير، واللي معرفوش كنت بعمله له زي ايه، حاجه كده بتاعت ربنا، انا الله قبل اي حاجه. وفي ناس قدرت ده وفي ناس ما قدرتش. ولما لقيت ناس كتير، في ناس كذا حد ما قدرش ان انا عملت بكل صراحه، رحت مختصر مع نفسي ودخلت انا عملت مع كار مع حالي مع نفسي، وبدات انا اوفر الحملات واشتغل مع نفسي، بس عشان انا بديها خير، بديها ان انا كنت بساعد الناس، ربنا واقف معايا وفتح لي باب رزق من لا شيء. ولا انا كنت افهم حاجه في الكلاب ولا في القطط ولا في الصقور ولا هي جت كده بتاعت ربنا، وحتى لما مش بتاعت ربنا.
مش مولود انا عارف ان انا هبقى بوفر الحاجه دي وابقى شغال في الحاجه دي، وان انا ابقى عارف ان انا هجيب سنه كذا ابقى يوتيوبر. كله بتاع ربنا ومش مولود، يعني مش مولود ولا ببق معلقه دهب ولا ليك بابا وماما يدوني. كله اعتماد على نفسي وعلى الله قبل اي شيء. فطالع انا اقول بس الكلمتين دول لاخواتي: خد بالك. وانصح اخواتي وارجع لربنا. مفيش احسن من ربنا، وان ربنا لنا حاجات بعيني مينفعش حتى احكيها للناس ولا اطلع اقولها. بس خلاصة ربنا كبير، كبير اكبر مما انت تتخيل يعني. وسبحانه وحكمة الله هي احسن. وحاجة كده من حاجة شخصية مينفعش الكلام فيها مع الناس. اما لما انت تختار حاجة او هدف وما يمشيش وراه جوه، تتقفل في شغل في اي حاجة ما تجريش وراه. اوعى تفهم رسالة ربنا ويعرف انه فعلا في شر، وحتى انت ما كنت شايفه خير ليك. لان انا لما انا كنت بس مصمم ان انا عايز اعرف حكمة ربنا في بعض الامور في حياتي، لما ربنا وريها لي عرفت فعلا ان ايه، ان الخير فيما اختاره الله. ربما يكمن ربما، عشان نمشي في المثل ده، ربما يكون الشر هو شر فعلا انت بس اللي مش شايف. وحكمة ربنا هي الاحسن. مهما انت يعني انا مثلا كنت انا اخترت موضوع مثلا شغله معينه، وما جا راحت مني اقعد احاول عليها كل شويه تروح ما تروح لهاش تاني. خلاص اتقفلت. عمال ليه بتحاول تشوف حاجه تانية؟ فاهمني؟ لو جات لو ليك هتفضل لك، مش ليك خلاص الا لو عملت ايه. وانا مع الوقت، طب انا مثلا بقول لكم كمثال، لقيت بعد كده الشغله دي تاذيني في المستقبل. ممكن انا اخش اشتغل اقعد يومين فيها اموت بسببها. يبقى هي تتكل على الله. فاللي يجيبه ربنا ما تعندوش فيه. مع اني كنت شايف ان الشغل مثلا يعني الشغله دي فيها خير ليه، وشايف ان انا ابقى مبسوط وسعيد لها الحاجات بتاعت ربنا. وخد بالك ربنا مش عايز لك الوحش، بس انت مش هتوصل دماغك لحكمة ربنا. انا دلوقتي الحمد لله ربنا وراني، فانا بحمده هو الحمد لله، وربنا هيبقى صح طبعا. عمر بن الخطاب كان يقول لك انا ايه، اذا اخترت شيء وجاني بفرح، ما جاش بفرح مرتين عشان ربنا اللي اختار رضي الله عنه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والصحابه كلهم رضي الله عنهم. وربنا يديم في الخير. هضيع كده كلمتين كده لاخواتي بينهم الحاجات الوحشه والحاجات اللي فيها الضرر، وارجع لربنا. تمام. الواحد اتحط في مشاكل وحاجات وقصص ونصبوا عليا ومش عارف ايه، ومزاج ربنا سترها معاه مع اني زي ناس كتير، زي شباب كتير مقصر، بس طالع بشد نفسي اهو وبشد اخواتي. اي حد بيحب اسلام كرم ارجع لله. وانا الراجل بتاع حيوانات وكلام من ده، بس انا طالع معاكم النهارده فاصل كده ان انا اقول لكم الكلمتين دول. لا محبة في اخواتي ولله، حتى لعله يعني بقى في ميزان حسناتي كده، وحاجة حتى لعلكم تنجي قدام ربنا. الحمد لله انا وصلت لحد جيت لحد انا بتنصب عليها بيحصل لها 2 3 وقصص كتير. لحد دلوقتي انا في ناس ليها عندها فلوس مش عايزه تدهاني، كانت واخده مني شغل عشان امنت لها، بس حطينا في نصب وقصص كتير بسبب ان انا اديت امان لناس كتير. بس لا امان للامان. وطلعت اتكلم خاصة بخصوص موضوع الحسد ده عشان ده يخرب بيوت. الحمد لله جت في حيوانات ما جاتش فيا. وانا كانت جايه فيها، بس الحمد لله يعني ايه صدقتنا لسه معاكم. ف انا مبسوط اكتر ان انا يعني ايه الحمد لله يعني ما زلش نفسي. في فرصه ان انا اتوب وارجع لربنا اكتر. مش انا حابب العيشه ولا حابب الدنيا، ما يفرقش معايا. انا ما فيش احب عليا من لقاء ربنا. لو دلوقتي لو انا وصلت فيه دلوقتي احب ربنا ما احبش الدنيا، اروح لربنا. بس مش هروح له غير لما اخلص اختباري وربنا يأذن ويقول لي وقتك خلص. بس انا غير كده واعتراض على كده، لا استغفر الله العظيم. مش انت اللي تختار امتى تتكل على الله، ربنا لما يريد لك ويخلص اختبارك في الدنيا. بس هو الموضوع ايه، ممكن مبسوط شويه ان انا ايه الحمد لله انا ما قابلتش ربنا وحش، ان انا ما استعجلت على الاختبار. لا انا هبقى قابل ربنا. يعني دلوقتي الحمد لله اذا ربنا اذنني انا هبقى مقابل ربنا وانا ايه وقت ما هو يأذن، ما اتحطش على الاختبار ولا على القضاء ولا القدر. خلصانه. وغير كده في فرصه ان انا اتوب وارجع لربنا واصلي. فدي اهم حاجه، بس عشان خاطر ربنا مش اكتر. انا لا الدنيا فارقه معايا ولا غيره وصلك، ولا المترشحات ولا المقتولات ولا الممنوعات اللي انا بطلع اقولها. انا مجري الايام الشغل ده واخده كده بجري ايام مش اكتر، ولا واخده عندي مع حد ولا واخده منافسه
حالي بمشي يومي بس مش اكتر، والحمد لله مترضية ومرزوقة، والحمد لله معناش مسطورة، والحمد لله معانا جنيه، وأمر ربنا ما حد ما نام جعان الحمد لله. ربنا يديم اللي في الخير. طلعت بس أقول إيه الكلمتين بتوع عايز أقول إن الحيوانات تبقى موجودة معانا، بس مش عايزين نتصورها، بس لازم أجيبهم دلوقتي سنة. وعايز أقول لكم وكتاب ربنا ما خلصتش كلام وحصل لي اللي انتوا شفتوه في أول الفيديو. وقعت من على السطح من الدور السادس للدور الرابع، ربنا استر معايا وكتب لي عمر جديد. شفت الموت بعناية، حاولت ان انا اشاهد حتى وانا بقع، بس سبحانك يا رب، ربنا رد ان انا احيا، ما كنتش عارف اتشاهد وانا واقع، فسبحان ربنا كتب لي عمر جديد. واكتشفت ان الحل النهائي ان انا لازم امشي من المكان من قدام العين برضو اللي ممكن تكون حاسداني. معلش طالع لكم كده مش متعودين تشوفونا كده، بس طبعا عشان بشارك اخواتي كل حاجه. طبعا عز عليا جدا ان انا مش عارف انزل فيديوهات اليومين دول بسبب اللي انا فيه لسه عامل الدور السادس، بس الحمد لله انا جت على قد كده. كمان الحمد لله لما موجة الحيوانات خلاص راحت والعين راحت منها، وبقت الحيوانات اجيبها وتقعد، حصل لي اللي حصل ده. وده بعد كده خلى اهلي يتكلموا معايا ان ما ادخلش حيوانات تاني، وقف مشروعي. واللي كنت واخد مزرعه فيها الحيوانات، صاحب المزرعه مشاني منها غصب عنه عشان خاطر السكان اشتكوا ان بتعمل اصوات ومش عارف ايه. فانا في ثانيه لثانيه المفروض قفلت كل بيباني، فانا دلوقتي بحاول الاقي مخرج جديد في الوقت اللي انا فيه. ورغم ذلك انا شغال برضو، لان في حيوانات كانت خاصه بيا بس مخليها مع بعض اصدقائي، واللي بيعوز حاجه بوفرها له، بس شغال بشكل مؤقت ان انا مش هينفع اوقف، انا مكمل لحد ما الاقي مكان تاني. فاللي قدام المزرعه برضو يقول لي في اصدقاء عرضوا على اروح عندهم، وبالفعل ان شاء الله اخش في شراكات مع بعض اصدقاء ليا. وفي اللي عرض عليا مزرعه من غير اخ كده كلمني والله ولا اعرف ولا عرفني، عرض عليا مزرعته، قال له تعالى مش هاخد منك فلوس، بس برضه ما مش ولا ايجار ولا غيره، بس انا مش حابب ان انا اتقل عليه. فبرضه قولوا لي انت ايه رايكم. آه وانا لحد دلوقتي مكمل معاه، في نفس الوقت انا بطلع اوردرات، وفي اوردرات بتيجي وبتروح، الحمد لله عناية خفت وبقت احسن كمان من الاول. بس انا دلوقتي بدور لي على مكان ودعواتكم وداخل التحديثات، ربنا يكفيكم شر الحسد. طبعا التصوير ده بفضل الله تصوير حصري مصري اصلي، اخويا واختي يا جدعان. طبعا حالة الحياة الحمد لله العناية اتحسنت الحمد لله. انا لسه صاحب الشقة صاحب المزرعة اللي كنت واخد قال لي امشي منها وخد حيواناتك، وده حصل بالفعل، عشان بس بعض السكان اشتكوا من ان بعض حيواناتي عاملة صوت وازعاج ومش عارف ايه، رغم ان اصلا ما كانش في حيوانات كتيرة، واغلب الحيوانات ما كانتش بتعمل صوت، كانت مش زواحف، بس اعتبرهم انهم عملوا صوت وازعاج. وبعتذر له انا اللي على الفيديو وبقول له اسفين على الازعاج، وان شاء الله ربنا كريم وإنا مع العسر يسر، وان شاء الله في مشروع مزرعه جاي قريب وبنسعى فيها اهو، واللي قدامه مزارع للإيجار يكلمني وان شاء الله خير، وربنا يقدم لنا فيه الخير وإنا مع العسر يسر. وشغال لحد دلوقتي شغل ماشي زي ما هو، حاولت اجيبها في البيت وشغال زي ما انا لحد ما الاقي له مزرعه. وشكرا لاخواتي اللي سالوا عليا، كل سنه وانتم طيبين، وانتظروا العروض الجباره والدمار والضرب النار قريب بفضل الله تعالى.